وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة ومن قناة اثاث ثقة ومن محل اثاث ثقة. كما عدناكم خوتي toujours كاين جديد ومازال نزيدو نبريزونتيو لكم ان شاء الله كاع الصوالح اللي راكم حابينهم خوتنا، ونحن في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة خوتي، وان شاء الله يكون عجبكم الحال معنا. اليوم جبنا لكم صالون prestige، صالون بريستيج هذا 8 places خوتنا كما راكم تشوفوا فيه، يعني فيه deux fauteuils séparés كما نقولوا، يعني بزاف شابين. خويا فائد حناني، نزيدو نبريزونتيو لكم خاوتنا banquette تاع 3 places و banquette واحدة اخرى تاع 3 places خاوتي. نوصفكم صالون هذا خاوتنا les pieds تاعو في ال hêtre، accoudoirs تاعو ما شاء الله، tissu تاعو بزاف شباب خاوتنا anti-tache، القاعدة تاعو D 36 ب les ressorts وكذا خاوتنا، حاجة ما شاء الله bien fini. وكما وعدناكم خاوتنا عند اثاث ثقة toujours كاين جديد، والسعر تاع الصالون هذا 14 مليون و800، واللي راه شغل حاضر يتصل بنا خاوتنا، وكما نقول لكم مرحبا بكم عندنا، ورانا هنا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. ما تنساوش les j'aime و les commentaires، وما تنساوش les abonnés. واش تقول لهم؟ السلام عليكم.